باتباع بعض الإرشادات للعناية الأساسية والمهمة يمكنك المساعدة في تحسين أداء سونيت وزيادة عمره الافتراضي. نظف سونيت بانتظام عبر مسحه بقطعة قماش ناعمة ورطبة. إذا تبللت أغطية الميكروفون امسحها لتجف باستخدام عدة التجفيف أو استبدلها. قم بحماية سونيت من التعرض المفرط أو غير الضروري للماء. يعد سونيت مقاوماً للماء، لكن إذا تبلل جهازك السونيت جففه برفق بقطعة قماش ناعمة. لا تستخدم مساحيق التنظيف. كن حذراً جداً عند تنظيف أي من الأجزاء الصغيرة مثل نقاط تلامس البطاريات وأغطية الميكروفون. لتنظيف نقاط التلامس في البطارية استخدم قطعة القطن مع كمية قليلة من كحول التنظيف. امسحها برفق وتجنب لمس نقاط تلامس البطارية بيدك. استخدم عدة التجفيف كل ليلة للسماح لسونيت بأن يجف تماماً.